السلام عليكم، صباح الخير. زمان عنكم والله، بس العمل شوية شغلني أو شويتين. موضوع اليوم، من فترة وأنا أحاول أجمع يعني ماتيريال بما فيه الكفاية عشان أغطي الموضوع هذا. لأنه جاتني أسئلة مرة كثير عليه، بالذات من البيجنرز. ممكن واحد جديد في البحر ماله في الجيجنج يبدأ في الجيجنج، إيش اللي حيكون العائق الأساسي اللي حيوقفه إنه يصيد سمك، أو اللي حيمنعه سوري؟ هل حيكون العدة؟ هل حيكون المنطقة؟ أو في عوامل أخرى نحن ما تكلمنا عليها أو ما خطرت على البال؟ عندي 4 أشخاص أخذتهم معايا، 2 منهم خبراء في البحر لكن زيرو في الجيجنج، و2 تانيين زيرو في البحر زيرو في الجيجنج، ما عمرهم مسكوا قصبة في حياتهم. طيب، أول شخص حنتكلم عليه اللي هو عبد العزيز. عبد العزيز صاحبي من زمان، وكان معاي في بعض الهوايات من الجيت سكي وغيره. ما شاء الله كمال اجسام، في النادي دائما، له في البحر بس ما له في الصيد. ابيض تماما. حوريكم وحتكلم زي العاده، حتكلم على كل نقطه ونحن شغالين حنتكلم في الموضوع، واعطي تعليقاتي في وقتها افضل، نوفر الوقت شويه. خليكم معي. ترى انا حسأله سؤال وانا والله ما اخذت معاه ولا اديت، بس هو السؤال حيطلع كذا على الطاير. عمرك طلعت جيجنج؟ لا. You never saw a jigging؟ لا. طب وكاستنج؟ ولا كاستنج. حنشوف. First catch on the jig. ما شاء الله مبروك. للشخص الثاني اللي هو علي، ولد عمي. علي من الناس اللي ما شاء الله بيطلع دائما البحر زي حالتي يعني. له في الجلب كثير، شوية له في الكاستنج، مو مرة يعني، لكن شوية. لسه اعتقد ثاني مرة يسوي كاستنج، بس ما عمره سوى جيجنج. فعلي برضو من الناس اللي له في البحر وله في الصيد لكن ما له في الجيجنج. فنوريكم علي. يكون كوين فيش. ما شاء الله شكله كويس. شكله بس كوين فيش كبير. رينبو رانر، صدقني ما هو امبرجاك. فيري نايس. طبعا معايا اليوم علي ولد عمي، علي احمد الشهيب. ونعم فيك. الله ينعم بحالك حبيبي. الله يسعدك. انا عندي سؤال، انت اليوم الكاستنج اول مره؟ اول مره في حياتي. القصبه دي الماكينه ما قد استخدمتها؟ اول مره اشتريتها وشهرين ما طلعت فيها ولا مره. اليوم اول مره في حياتي اجربها. طب ايش مرياتك؟ في البدايه ولا شيء، كرهت الكاستنج، كرهت اي حاجه فيها. طب ايش اللي غير الفكر يعني؟ بصراحه لانه تعلمت اشياء ما كنت اعرفها. يعني انت اعطيتني كم معلومه، ممكن تكون معلومه بسيطه، معلومه صغيره، لكن ما شاء الله مشيت فيها تمام. الحمد لله. وهذه البدايه ان شاء الله. حبيبي ان شاء الله نشوفك اكثر. ما شاء الله علي اليوم طلع رينبو رانر
يعني انا اعتقد من 20 سنه ما طلعت الرينبو رنر. ترى انا مو قد كذا شايب يعني بس. في ماجد اخويا، ماجد يعني سنين نحن سوا شراكه في البوت هذا، في البوت اللي قبله. له في الصيد، له في الترولينج، له في الكاستنج، زيرو في الجيجنج. لكن ماجد اللي عجبني فيه انه يتفرج على يوتيوب ويتعلم التكنيكس منهم. وطبعا بما انه هو طبيعي في البحر فعنده تكنيكس كذا معينه تساعده كثير. وبينه وبينكم هو افضل اللي يعني او اسرع شخص يتعلم. You have to get used to it. بس لا تسحب كثير عشان لا تنفك. لا حاول امسك الماكينه كذا. كيف امسكها كذا؟ ايوه. واليد اللي تحت هي اللي شابكه في حبتكم حالة انت بتجيب من تحت هذه؟ لا نص المسافه. بس ان احنا جايين على حرف فممكن اي حاجه من الكساره طلعت كذا. بس يعني في البدايه ما سحبت ولا شيء. اخ الدراك. اهم شيء انه لا ترخي لها كثير لانه السنانير ما فيها صح اللب هذاك فيفك على طول. What is this? It's two fish. سمكتين. صور سمكتين. اول صيد لي وسمكتين في نفس الوقت. ما شاء الله. خيط جاء هنا. اوه حق العميق. خيط مع خيط. اوبا شكلها 3 خيوط. ما شاء الله. شوف. علي خيطك راخي صح؟ ما شاء الله. طيب يا طيب. شوف الناس. دقيقة شوف. طيب يا طيب. ما شاء الله. 2 في 1. هذا ايش اسمه؟ هذا اسمه اي. افتح الثلاجة اي. خلاص. حلوة. شكله ديراك ولا عقام؟ ديراك تصدق؟ ديراك تصدق؟ انا بالنظاره اشوفها ديراك. مشك واو والله اتس ديسنت ما شاء الله. بسم الله اي تعال لا تكون ماكس. كمان لف. سيب الخيط اجيب لك اياه. انا معك. ها جبت لك اياه. ما شاء الله. واو look at that. ما شاء الله. hold on. That is a beast. لا بس عشان كذا ماسكه من الجنب. واو امبرجاك. امبرجاك مان ما شاء الله. واخر شخص او الشخص اللي بعده احمد كمال. احمد هذا بمثابة ولدي. كنت ثاني مرة يطلع معايا في البوت. اول مرة يمسك قصبة في حياته. وقف جنبه علمته التكنيك، قلت له لازم تسوي 1 2 3. طبعا اديته ماكينة كهربائية لانه صغير وصعب عليه شوية
انه يلف ويسحب القصبة، لكن يعني الكهرباء ما حيغير من التكنيك الاساسي حق الجيجنج اللي هو السلو جيجنج، الريل اب ريل داون. فهذه حاجة تعلمها برضه، هو تعلمها بسرعة. في البداية كنت معاه بعدين سبته، فما شاء الله عليه جاب برضه عدد كويس من الاسماك. وشوفوا الفيديو. اولا يمسك هذا حتحطه تحت باطك، اوكي؟ يدك حتكون هنا، شايف زي المسدس، شوف وقف صح؟ حتكون تسوي زي كذا and then you're gonna go then turn then turn. يا سلام عليك. متقرب ارفع القصبة فوق عشان اقدر امسكها فوق. غالبا حتكون شريفة. ارفع بس القصبة الحين. يا ولد ما شاء الله، تفضل سمكتك. خليك رافع القصبة فوق حبيبي. ما شاء الله. بس تعال ها يا مالك، قلت لك لا ترفع القصبة فوق. يا رجل ايش اللي قطع عندك؟ شكله عقام جاك صدق قبله. شوف هذه سمكة. طبعا انا عندي سؤال حاب اسأل احمد اللي طلع معاي اول مرة جيجنج، فنسأل السؤال. مستر احمد كيف حالك؟ الحمد لله. ايش اول انطباع لك عن الجيجنج؟ صراحة متعب شوية. متعب شوي ولا متعب كثير؟ نص. طب هل وصلت مرحلة انه لازم توقف صيد عشان تعبت؟ يعني انه لازم ترتاح شوية اوكي. شكرا احمد. بس ان جنرال كيف لقيت الوضع؟ حلو، يديك العافية. فاكرين موضوعنا اللي تكلمنا فيه انه هل يقدر واحد اول مرة يسوي جيجنج او جديد على الجيجنج ويصيد سمكة كويسة؟ فالجواب